يا معلم حبيبي. اتفضل يا معلم زلزال، اتفضل يا معلم. مؤاخذة يا معلم زلزال. تسلم ايدك. السلام عليكم. اتفضل يا معلم. متشكرين يا رجاله، واجب المعلم زلزال عندي. اتفضل يا معلم. يا باريزه. اوامرك يا معلم. شوف المعلم زلزال يشرب ايه. امورنا يا سيدي المعلمين، تشرب ايه؟ شكرا يا باريس. العفو يا معلم. انا مش جاي اشرب ونتصاحب يا عوض. عايز ايه؟ من الاخر كده احنا عايزينك تبقى الكبير. الكبير والله. وبعدين انتوا مين اللي عايزيني؟ انا والرجاله والسواقين وكل الناس اللي شغاله في الموقف. وانت عرفت منين؟ كنت عملت انتخابات؟ هو انت محتاج انتخابات؟ اللهم صل على النبي. طب بص حواليك يا معلم، كل العربيات اللي في الموقف لا مؤاخذه عليها اسمك بالبنت العريض. الناس هنا اخويا بتحبك لله في لله. ده حتى العيال الصغيره ما بقوش يلعبوا عسكر وحراميه، ده بيلعبوا زلزال ولا مؤاخذه ورده. كمان بيتخانقوا على ايه؟ بيتخانقوا كمان مين فيهم يعمل زلزال. هو انت مش واخد بالك اخويا ولا ايه؟ فانت عايزني استغل النعمه دي واركب الموجه وابقى بلطجي زي ورده؟ لا انا عايزك تبقى الكبير. ورده خلى الاتنين واحد، خلى البلطجي هو الكبير. ولا الناس خلصت من ورده فانت بتدور لهم على ورده تاني؟ هو ده سلو الموقف بتاعنا واحنا اخويا اتعودنا على كده. ده سلو ورده واللي زيه، مش سلو الموقف. يا رجاله، الكلام يخصكم فحبيت اشارككم فيه. عوض دلوقتي جاي وعايزني ابقى كبير الموقف ده. يا خبر ابيض، ده شرف للسواقين كلها يا كبير، وبعدين قال لها احسن منك فيه. اجدع راجل. على راسي محبتكم، عشان كده بقول لكم لا. ايش ضمنكم ان انا ما ابقاش زي ورده واقسمكم في رزقكم وفي قوت عيالكم؟ ولا احنا نعمل الفتوه ونرجع نشتكي من عيشه الحرافيش؟ هنعمل ايه طب يا كبير؟ ما الغلب ده اتعودنا عليه من زمان. اتعودتوا على الغلط، وآن الأوان نصلح الغلط ده. شغلة بتاع الكارتة يظبط الدنيا ويرتب الدور لا أكتر ولا أقل. وانا اخترت لكم عوض اللي هيمسك الكارت، وهتسمعوا كلامه ده امر، واخوكم في ظهركم لو حصلت اي مشكله، ومش هسمح لبني ادم انه يقاسمكم في قوت عيالكم. الله عليك، الله عليك. زلزال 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 زلزال. رحمتي حربايه طالعه لابوها بكلهم قطايا واحده. لا يا ربيع، لم يؤمل حاجه تانية خالص. ما لمي كانت قاعده ما عملش حاجه. غلبانه ما تقدرش عليه. يبقى شريكته. ما هو اللي يشوف الظلم ده ما يعملش حاجه يبقى شريك فيه. يا سلام، طب ما انت شفته وهو بيظلم وما عملتش حاجه. مين قالك؟ امال انا مستحمل الظلم ده كله ليه؟ عشان اهبل. اهبل؟ بكره تشوفي الاهبل ده هيعمل ايه؟ ولا هتقدر تعمل حاجه، هتفضل تطاطي لحد ما هتبقى اقل من عبد البصير وسعاده، ولا هتقدر تمس شعره واحده من خليل. انا مش عارفه انت بتعملي كده ليه؟ بتكسري مجالي ليه؟ ده مهما تقفي جنبي ان انا ارجع لك حقك وحق امي اللي ضاع. يا حبيبي ما انا مش عارفه انت عايز تعمل ايه بالظبط. عايز احرق قلبهم كلهم، واولهم ريهام. لو كان على ريهام مقدور عليها، انا اقول لك تعمل ايه. شفت يا حلم؟ قاسم بيه ايه دماغه تقيله على الاخر. تلامذتك يا خليل بيه. لا في دي انت استاذ، وبعدين ريهام بنتي وانا عارفها. شفت قال لك 8 تضحكوا على ايه؟ ما تضحكونا معاكم. شفت لك بنتي وعارفها. لا يبقى جوزك بقى يقول لك بينك وبينه. ايه يا اسم، هو سر ولا ايه؟ يا رورو يا حبيبتي، هو في بينا اسرار برضه. رورو سيدي يا سيدي يا ست رورو، ده انت حلتي قبل ما تاكلي. لا اكل ايه؟ انا مش قادره ابص للاكل اساسا. ايه الكلام ده؟ يعني ايه؟ انت لازم تاكلي وتتغذي كمان. انا عايز الواد كده يطلع مداملك، ده اول احفادي. يلا مدي ايدك وخش على الظفر. مش قادره والله يا بابا، حاسه اني هرجع. ايه يا حبيبتي، تعبانه ولا ايه؟ ما تقلقش يا قاسم بيه، هو الوحم كده. اتفضلوا يا جماعه. ما تبطلي دلع ريهام. سيبها على راحتها يا خليل. يعني ايه؟ تقعد تتفرج علينا كده وخلاص؟ لا، انت لازم تاكل وتاكل للنفرين كمان. هي هتاكل بس قدام شويه. عارفه يا ماما نفسي في ايه؟ ايه يا حبيبتي؟ نفسي في حته جبنه قديمه بشويه زيت وطماطم. يا سلام، وانت جيتي في جمل؟ ده انا لسه جايب شويه جبنه قديمه لبابا، انما ايه وصايه. والله يا خليل بيه اول ما ده قال لي لازم تاخد لخليل بيه منها. جبنه قديمه؟
سياده المحافظ طول عمره اهل كرم ومال. نجرب. اديك هتجرب وهتدعي لي ان شاء الله. سعاده انت يا سعاده. انت يا بنت. ايوه يا خليل بيه. عايزك تعملي طبق جبنه قديمه من اللي جابها سياده المحافظ لستك ريهام. جبني؟ ايوه جبنه، وقطع عليهم طماطمتين وشويه كمون كده وشويه زيت. ها يلا عشان بتتوحم. لو على كده احلى طبق جبنه حالا. يلا بس يا ستي الجبنه القديمه جايه لك. ها ناولوني انا بقى الزفر. اتفضل يا محمد. تسلم ايدك والله، ما له لزوم ده كله، يعني فراخ ولحمه في يوم واحد. مطرح ما يسري يمري يا ولدي. الله يخليك خلواديد. كمل يا محمد. بس يا ست قعدوا بقى يهللوا ويشيلوني على كتافهم ولا كاني الاستاذ طارق علام في كلام من ده. طب وانت ما وافقتش ليه؟ وافق عليها صافي. وافق ان ابقى بلطجي واقسم الغلابه في ارزاقهم. يعني انت يا ولدي لازم تبقى زي ورده، ما تخليك كبير بالاصول. الحمد لله هو ده اللي حصل دلوقتي. اهل الموقف اللي اختاروني كبيرهم، ودي مسؤوليه كبيره. اختاروني وحبوني واحترموني حتى من قبل ما اضرب ورده. بس اللي عوض عايزه حاجه تانية. عوض عايزني ابقى مكان ورده وافرض على الناس اتوات وترجع ريما لعادتها القديمه. طب وعوض ده ما عملش كده من غيرك ليه؟ ما يقدرش يعمل الكلام ده في وجودي، انا اللي معايا الناس. عشان كده دخلت الناس في الموضوع عشان يفهموا ايه اللي داير. يا ولدي اهل الموجه في غلابه، ما يفهموش حديتك دي. مصيرهم يفهموا يا خاله وديده. مصيرهم يفهموا ان الكبير كبير بفعله وباخلاقه، مش بالبلطجه وقله الادب. يسلم فمك يا محمد، كلامك زين واخلاقك زين وكلك على بعضك زين الزين. كل يا ولدي كل. تسلم ايدك يا حاج. بتعملي ايه يا سعاد؟ ده طبق جبنه للست ريهام. ست ريهام؟ هو يا ست ريهام يعني هسيب الاكل فوق ده كله تاكل شويه جبنه قديمه؟ الوحم بقى يا استاذ ربيع. الوحم؟ طيب انت حطيت لها زيت الزيتون؟ لا ما حطيتش. ازاي يعني يا سعاد؟ ما انت عارفه ان ريهام بتحب زيت الزيتون. مفيش مشكله المره الجايه بقى. المره الجايه ازاي بس؟ انت بتقولي وحم، انت عايزه واد يطلع له زيتونه في دماغه؟ مش احسن ما اتاخر وخليل بيه يطلع في دماغ اني برطمان زيتون؟ بلاش كسل بقى يا سعاد، يلا يلا روح هات الزيت الزيتون. اهو لقيت اهو. استني بس. ايه هتعملي ايه؟ هحط منه. لا اصبري، انا اللي هحط لها منه. بقاني قلبة الدنيا عشان تحط نقطة. اهو دي الجهل يا سعاد، مش بكترته، المهم الطعم. امسكي. ألف هانية.